الاخير لقينا القبر ديال خويا عرب 21600. الناس اللي تيقولوا ما ماتش اتقوا الله، ها هو القبر ديالو، هذا قبر المرحومة الله عز العرب. ها هو شوف فوقاش مات، كلشي اخوتي مات 2022 شهر 4 8 مواه، الله يرحمه ويوسع عليه. دابا كما تشوفوا وصلنا للقبر ديال خويا عرب الله يرحمه ويوسع عليه، وجينا باش الروح ديالو تطمئن على وليداتو. ما تقدرش. اسمع، الا قلت لكم بانه عز العرب بغى يدير la visa باش يجي عنده لفرنسا بصوتها، تكذبوني ولا تيقوني؟ ونحط لكم في هذا ال live. جنة تأثرت حيت عندها العمر بابا، وسمعت با عايش، خصها بابا اب عايش. ما فهمتش. حنا عندنا ورقة ديال شهادة الوفاة والاسقاط. كيفاش هو عايش وانتم عندكم ورقة ديال الاسقاط؟ ولا ADN ديال اخر حاجة زعما اللي خلات صافي ان هذا الملف يتطوى ويتجمع هو l'ADN الوالدة ديالي. حيت نتوما في الاول باش تعرفنا عليكم كنتو كطالبوا وكنتو كتقولوا بان عز العرب راه باقي حي. انا نقول لك الصدمة ديال واحد السيد واحد هو اللي عند الوالدة ديالو في وسط 6 البنات، والصدمه ديال حتى واحد ما اقتنع. الورق حدانا، السميات، ال dossier ديالو كله عندي. قالك تحياتي، اظن ان الوقت قد حان. هي مالو هذاك عرب ظهر ومن بعد ايوا مالكم؟ قلت لكم ما ماتش، قلت لكم حي يرزق، وعرفت المكان ديالو. pardon، راه ما كان لا في حبس لا والو، صافي قلتها لكم. 42 فقود، هذاك ملف ديالي دابا نرجع له، مشات ماشي دابا عندي الشغل. انا اللي خدمت داك الملف على ما يرام، وطلعات البشرى الاخت ديال ليلى باش توقفني، دوزي الفيسبوك غادي نصيفط لك، عمرها ما صيفطات لي. طلعات ليلى ضربات فيا 3 fois، فين يا ليلى؟ فين يا ضحى؟ وزيد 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 وزيد. ايوا بان، ها نجيبو لكم هو ما تقولوليش ماشي هو، والله تكذبوني. j'ai sa photo en 2021 je l'ai في واحد المكان، ما عند حتى واحد. نتحدى شي واحد عنده ديك الصورة، نتحدى العالم الى عنده ديك الصورة، ولقيته صدفة صدفة صدفة. وانت من قلت بانه حي يوثق لاله غيثه، و je parce que je savais où il était quand même. الله يهدينا. هذيك اكبر قضية هي هذيك. انا نجيبو لكم، بغيتو تشوفوه؟ ها هو ظهر une demi-minute، ما كانش في السجن. قالك الاخو كان معاه، لا اسيدي ما كانش معاك، سير تلعب. ظهر النهار فاش خرج السي محمد بوكريشه، خرج مع من خرج. ها هو، يلا شوفوا، ها هو صاحبي عرب. خويا السلام عليكم، تحياتي خويا الغزال. ها هو، تحياتي للرجال. هذا شكون هذا؟ تعرفوا شكون هذا وعارفينه، سير على الله. ها هو، voilà il est là، c'est lui. OK، ما قولوا لي العكس، فقصوني. ها هو صاحبي عرب، صاحبي عرب. زين خويا السلام عليكم. خويا هو هذاك، c'est lui. صافي مع يوسف خو سي محمد. نهار الخروج ديال السي محمد بوكريشه هذا نزل وطيرتو ديك الساعة. صافي à la seconde، ما هضرت ما تكلمت، ما بغيتش نهضر دابا. OK. السهيل لا علاقة بهذاك، واخا وما غنهضرش في هادشي دابا. السطح عامر، هو هذا، وقلت لكم حي يرزق والعالم ضرب. مادام اللي عنده هذيك الساعة غي شنو قلتي لي؟ لا دو الصباح. ايوا كيف غنديروا في شهادة الوفاة دابا؟ كيف غنديروا فيها يا عباد الله؟ وهذاك اللي دفنا ماشي هو بالحق، ولكن دفنا لحقاش بغينا يكون هو، كيف غنديروا فيه؟ يلا وتخربيقه يا الخوت. انا اللي كيهمني في هذه القصة كاملة دوك 42 فين هما؟ 42 ام بكات اللي حد الان باقي تيبكيو. يلا قلبوا على 42، وهذا ما عندي ما ندير به. هذا غيجبد هذا وهذاك غيجبد هذاك، ونرجعوا لفاس، العودة الى فاس. صافي. يلا عرفته هو هذا. ملي خرج من البحر صيفطوا لي انا الحوايج ديالو، عرفتو هو. قلت لها صافي هو. انا ما نقدرش نشوف. l'ADN ديال مو. و l'ADN هي اللي صافي شدت الموضوع، هذه صافي هي اللي طوات وجمعت الملف. يعني الموضوع ما عندناش علاش نعاودوا نتكلموا فيه. السيد مات الله يرحمه. السيد ميت، قال لك قريبا غادي يدير هو وياه بث مباشر، حنا كنتسناو هذا البث المباشر اللي قريبا قال لك.